عليكم شو اخباركم؟ معكم تقدر فيديو مالتنا عن لعبة القطارات. وطبعا هسه تقولي ليش ما صورت ماينكرافت؟ طبعا صورت ماينكرافت اساس البيت، يعني نأسس البيت ونزلته ويقول لي كالعادة اثبت ملكية حسابك، واني ما عندي حساب جوجل، قلت خلعوا في ماينكرافت ننزل لعبة قطارات، فيلا خليني نبدي. اوكي طبعا هسه انا واقف جاي افطر وجاي اصور. اوكي اوكي ردت اخسر الا شوية. اوكي طبعا اعذروني راح انزل شوية، يعني المقطع متأخر، يعني دائما عودتكم يعني انزل مقطع ساعة بالوحدة. نيكست شباب، بس اعذروني يعني اذا تجي المدارس بعد يعني ما اصور، يعني شو اسوي دراسة. اوكي قبل دخلت يعني من الفرح بس افتر، مو باللعبة هنا بالحقيقة. اوكي شباب، طبعا راح اشتري مايك، ويعني راح اطور القناة، راح اشتري مايك وهيدفون وكاميرا مال فيس كام. طبعا ما ادري الكاميرا مال فيس كام تشكل على الجوال لو بس على يعني كمبيوتر او هيك يعني. راح اشتري كاميرا جوبرو، هم خاف اريد اوكي خاف يعني اريد انزل لكم فشي يعني هنا بالحقيقة مو العاب، يعني اصور بالكاميرا الجوبرو، والكاميرا مال فيش كام اسوي بيها فيش كام يعني من العب لعبات. ويب اوكي طبعا هاي اللعبة قبل الواحد كان يتحسر عليها بس يريد ينزلها، بس هسه صارت قديمة احد يريدها، يعني كانت قبل الناس كلها تحبها. اوكي هسه تعال منه هاي. اوكي هسه زين هاي الزلاجة شلون تمشي وما بيها تايرات؟ شوف هسه شوف ما بيها تايرات من جوا خضرة، ما بيها تايرات. اوكي هاي الطيارة ما ادري شنو. اوكي هاي وين رحت؟ لا اريد اظل فوق، احب هاي الوقفة فوق، اظل اركض فوق، ماكو لا قطارات ولا حتى فلوسك. اوكي طبعا انا اللعبة مهكرة اللعبة، يعني فلوس اذا اصرف ما ينقصن، واذا اجمع هم يعني يزودن ما يخلصن، يعني فلوس انفينيتي حتى المفاتيح. اوكي تعال. اوكي شباب، مرات من توصلون يعني مرحلة متقدمة بهاي اللعبة يعني تظلون هيك تركضون وهاي راح يطلع لكم هيك يعني الطريق مسدود كله قطارات، واحد بصف والاخر يعني ما وواقفات، يعني ما تقدرون، لازم تجيبون هذا الحذاء اللي يقمز عالي، حذاء هذا اللي يقمز عالي على مود تعبروهن، يعني تصعدون فوق بالحذاء هذا اللي يقمزك عالي الحذاء. اوكي يمكن هسه يطلع لي، ودائما يطلع لك هنا ويا هاي المغناطيس وهاي الطيارات. شوف هسه هذا المغناطيس وياهم يطلع مرات حذاء. وهاي الزلاجة لا مو اخذها، هاي انا هيك اظل شو اسمه، هيك اظل ضاغط على الشاشة، لا مو اظل ضاغط، هيك اظل اضغط هيك اظل بعدين تطلع لي، بس يعني ما اطول منها اظل هيك بس. سمعت الصوت هيك ويطلع لي، مرات ما تطلع، مرات تطول. شوفوا هذا الحذاء خلينا اقمز عالي، شوفوا خلينا اعبر القطار، هسه خليه يجي قطار وشوفوا شلون اعبره. اي هذا القطار شوفوا عبرته. اوكي اوكي والله يمكن الفيديو كم دقيقة والله 4 دقائق، الفيديو 4 دقيقة. راح اغير الشخصية. اوكي لا مو هنا. اوكي ما عليكم بالاشعارات. خلنا نجي وين نختار يا شخصية. والله انا احب النينجا. اوكي راح اختار النينجا، ويا زلاجة اختار، انا احب هاي الزلاجة السريعة
وينها؟ هاي. اوكي هاي الزلاجة السريعة. اوكي خل اطلعها. ايش شوفوا قلت لكم سماء، شوفوا سمعت الصوت جاي اضغط وما تطلع. قلت لكم مرات ما تطلع. اوكي ماكو، ما جاي تطلع، جاي اضغط يمكن جاي يسمعون الصوت. اوكي تموت كل شوي. اوكي طبعا هسه اكو ناس ما يعرفون شنو فائدة هاي النجمة. هاي النجمة تخليك يعني تسرعك شوية، يعني السرعة ما حد يقدر يلاحظها، بس هي يعني شوية تسرعك. وهسه راحت النجمة، يعني راحت السرعة. اوكي طبعا انا ما شايف مرة بحياتي واحد منزل هاي اللعبة، بس أنا يمكن اكو جانب يعني منزلين هاي اللعبة. اوكي شباب باكر راح انزل فيديو ماينكرافت، واذا ما نزل هم قال لي اثبت ملكية حسابك راح اترك ماينكرافت للابد، يعني صدق والله. مو هم اقول راح اترك ماينكرافت وبعدين ارجع اقول اذا هم رجع هذا اثبت ملكية حسابك بعدين، او لا اتركها صدق، يعني صدق والله. او يمكن ما اصور، ليش اصور يعني هماتين راح يقول لي اثبت ملكية حسابك. ف راح اقول لكم شباب اني تركت ماينكرافت. طبعا هي ماينكرافت حلوة، انا اموت عليها طبعا، بس شو اسوي يعني يا اخي، لازم يعني. اوكي اثبت ملكية حسابك. طبعا انا اقدر اخلي الرقم، اقدر اخلي ولاية متحدة، بس الرمز يا اخي ما اعرف الرمز، فالرمز لازم يميضهم يمكن. طبعا انا ما اعرف شنو فائدتها هاي اثبت ملكية حسابك، بس طلعوا لي هم يقولون اثبت ملكية حسابك حتى يعني انزل مقاطع اكثر، وهذا الفيديو هم مال ماينكرافت يعني. ان شاء الله هذا الفيديو هم ما يقول لي اثبت ملكية حسابك، والله اذا قال لي اثبت ملكية حسابك اترك القناة يعني. لا جدي. اوكي هالشنو حذاء مبين. اوكي شوف لحظة علينا صعدت. اوكي الفيديو كم دقيقة؟ 7 دقائق. اوكي حذاء ثاني، حذاء ورا حذاء، شنو السالفة؟ اوكي الفيديو 7 دقائق، يمكن راح انهي هسه شوية العب وانهي. اوكي معيكم صوت الكلب، يمكن ما طالعوا لان انا بالقوة جاي اسمع عشان انتو تسمعون. اوكي خلو اخر هاي اوكي شباب لنا وصلنا لنهاية الحلقة، يعني راح انهي الفيديو. اوكي دقيقة وبس يا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسى اللايك وشير وسبسكرايب. مع السلامة. اشتركوا بالقناة وهماتنا انشر المقطع كل مكان، ومع السلامة.